طبه يضرب بيها وكله وبالقاع وبالوصله هذا وشاقها شق. وقوم امها زينب اللامي داخله عليهم، داخله على مؤمل وداخله على فاطمة، مؤمل الزيرجاوي وفاطمة الزيرجاوي، هم عمها وهم نيام امها وهم نيامها وهم كذا وكذوات. وايضا قبت العيطه سوت هي ما حتى على امها تغار من بتها، مو هذا النيام مو الدودة مو يرص بيها النشهوانيات. مو اقول لك، مو ايش اقول لك، بيورو شيطيات بيورو. وذني شلون هنا اكو استوديو مال كليتشه يدفعون ضرائب، هم لازم تسوي لهم كابينات وكذا، ووقت الزيارة يروحون خليه يزورون. الكبريات قريبا راح الكبريات تنسد، هسه وقت الزيارة وقت.